Bon، هذه en live. دوكا les entraînements تاع نيجيريا. شوف هادو نيجيريا، ياك l'adversaire تاعنا. Normalement c'est interdit، interdit كاع ندخلوا، ورحبوا بنا ودخلوا لنا وعيطوا لنا مرحبا بكم. هما اللي عيطونا. هما اللي عيطونا، قال لك رواحوا تاوعنا. اسمع يا هضرنا مع باغولي Afrique، مع فلان Afrique، مع فلان Afrique. ولا العقلية هذه ولا تصور مع ميسي هنايا، تصور مع ميسي. كي جينا من الهند الطرف الدنيا واستقبلونا ثم ما استقبلوناش، علاه؟ جينا بدراهمنا وهنا راهي مطابقه الدعوه، وهذو اللي جايين من هي. من هي، هما قال لك هما صورونا. ها من نيجيريا en live. ها والله العظيم غير تبهديله. Viva Algérie. والله ولا لا ما ساعدوا.